plan. صافي دابا انا في مراكش، صافي اقليم ازيلال. راه حيت شفتهم في Maps، انا رديت لهم بال مقسمين. دابا هما مقسمين، فهمتي. جماعة انزو ترحب بكم. نعم، قبيلة فاش كنت جالس في القهوة رديت لها البال مقسمين. يعني دابا هنا محسوب على ازيلال، جماعة القروية وداكشي محسوبين على ازيلال. هنا الحداده ديال المغرب. هنا دابا هذا محسوب على مراكش اسفي، فهمتي ال plan. شتا قبيلة في Maps في الخرائط كاينه. دابا صافي، دابا مراكش اسفي بقات هنا، غتدخل اقليم ازيلال. انا دابا شنو غندير؟ ازيلال باقا لها 105 كيلومتر، انا عندي 36 كيلومتر باقا دمنات.